بسم اللہ الرحمن الرحیم والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ ایہا الاخوہ الاحباب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ نحن علی وشک شہر النور، شہر ربیع الاول، شہر الخیر والبرکہ، شہر البہجۃ والسرور، وشہر النور والخیرات والبرکات۔ هذا هو الشهر المبارك الذي ولد فيه النبي المختار سيدنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، الذي بسبب أنواره وببركة وجوده خلق الله سبحانه وتعالى هذا الكون، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: كنت نبيا وآدم بين الماء والتين۔ بعض الناس يسألون ويقولون: لماذا أنتم تقيمون مولد النبوي صلى الله عليه وسلم؟ فهم يعترضون على حفلات المولد ويقولون هذه بدعة، ولكن سئل شيخ من شيوخ أهل التصوف: ما هو الدليل على إقامة مولد النبي صلى الله عليه وسلم؟ فقال: المؤمن لا يحتاج إلى دليل لإقامة المولد، بل هو يحتاج إلى الإيمان، فالذي في قلبه نور الإيمان فهو يفرح برسول الله صلى الله عليه وسلم، يفرح بوجوده، ويفرح ببركاته، ويفرح بجماله وبأحاديثه وبأخلاقه الطيبة. ولهذا نحن المسلمون يفرحون ويجتمعون في البيوت والمساجد ويذكرون النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الشهر المبارك. والصحابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين هكذا استقبلوا الرسول صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة. عندما دخل النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة يقول سيدنا أنس بن مالك: أنار منه كل شيء، وعندما توفي أظلم منه كل شيء. وقد كانوا يقولون: الله أكبر جاء محمد، الله أكبر جاء رسول الله. وكانوا يظهرون الفرحة على وجوههم وعلى بيوتهم. وبنات الأنصار كن ينشدن هذه الأبيات: طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع. فينبغي لنا أن نفرح برسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن نحب نبينا صلى الله عليه وسلم بالحب الصادق، وأن نكثر الصلاة عليه خاصة في شهر المولد وفي كل حياتنا، ونربي أولادنا على حب الرسول صلى الله عليه وسلم، كما قال عليه الصلاة والسلام: علموا أولادكم حب نبيكم وحب آل بيته وحب تلاوة القرآن. أقول قولي هذا وأدعو الله للجميع لي ولكم بالبركة والتوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.